هاي لابتوب لابتوب. هسه لابتوب، قميص، تيشيرت، المهم تسولف وياي. دا اسولف دا اسولف، بس شنو ما انا شوية فاتح شات، مسوي شات. مسوي شات. هسه انا اريد شكر قليل. ايش بيك تضحك؟ انا داعش الجديات. لك لا، شات يعني محادثة. محادثه. اي، شوف هذا ايش كاتب لي. كاتب لي صار له ساعة يحكي وياي: الذئب يخاف مني. صار له ساعه. عرفتني ما عرفتني؟ منين اعرفك؟ اقول لك الاسماء ما يجيبوها. الذئب، الذئب ياكلني. الذئب يخاف مني. يخاف مني، شنو هاي؟ تلقى هذا اسمه سعود، بصغره ماكل يومية كتلة وما قند عابله. اقول لك شنو، انا اسمع بيناتهم يحجون، واحد يقول له ليك لايكات لايكات. شنو هاي الليك لايكات؟ يعني بق لايكات؟ لا. لا، شنو؟ اعجاب، يعني اعجاب. اقول لك هو الاعجاب شنو؟ يعني like. ولو الشات مالتك برد. اقول لك شنو يعني اعجابات؟ يعني شلون بالله؟ شلون؟ شوف هذا، شوف ايش كاتب. ايش كاتب؟ يقول: احتاج ان اعيش وحدي في هذا العالم. لا، احنا وين نروح يابا؟ نروح للمريخ. صاحبي تسولف لي، يقول صديقته هي كاتبه هدوء الليل وهي شخيرها لابو موسى. لا، ما ايش كاتبه؟ حنوشه الزيونه. دفوسه الزيونه. شنو هالاسماء؟ اقول لك انا الحمد لله، على قولة المثل، اللي ما عنده فيس بالقافله امين. إيه، لا، احسن لك احسن لك. اقول لك ليش ما تسوي لي صفحة؟ ليش، انت ما عندك صفحة؟ محروقة هاي الصفحة. لا، جديات، شنو واحد يسوي؟ يابا هذول وين؟ احنا كنا بال6 العصر، الما يروح ينام تجي صونده تهف هف. هسه ب3 بالليل قاعد عمره 11 سنة ويكتب لها: احتاج ان اغفو بين ذراعيك. شلون جيل هذا؟ هي مال سبونج بنج. بين شهار بدعت تسولف تسولف وياهم. دا اسولف دا اسولف، وهذا ايش كاتب؟ بدعت. تقول: كافي ارجوكم، صار عندي 5000 like. راح اكتب لها: عيني، حط صورتك الحقيقية وما يجيك ولا like، كلها تشرد. اقول لك ايش كتبت لك هسه؟ هاي اعطتني نقز. يعني طقه بخمسة تلعب. لا. شنو يعني؟ نقز يعني بوك. يعني شلون؟ اشتعل ابوك. ايش سوالفك الحلوة.